اهلا المتتبعات ديالي، اهلا يا المشاهدين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ايوا صافي، بلا ما نبدا معكم مقدمات ولا المؤخرات، اليوم غادي نوريكم واحد الصندوقه، اول نوبه غادي تشوفوها في القناة ديالي المحترمة جدا. ايوا صوريني اختي، صوري الله يرضي عليك، صوري وشوفي لي الحناك، عافاك عافاك، شوفي واش كنعرف نمثل، عافاك راه كيقولوا لي خصك تزيدي. سمحوا لي المشاهدات ديالي. مهم، انا غادي نحل دابا حداكم واحد الصندوقه، سمعتوا؟ ايوا مهم، انا حليتها، شفتوها ياك؟ شفتوها؟ انا شو الوراق، وراق طوموبيل وفيها شوية ديال الذهب، هانتوما كتشوفوا. وراه اختي راه بغيت نمشي نبيع هاد الذهب، انا راني محتاجه، وانتوما بعد ما تفهمونيش، ما كتكملوش الفيديو. ايوا راه خصني نكمل شي حاجة، بقات ليا شي حاجة في الفيلا، وانتوما راه شي زرابه ولا شي حاجة، فهمتوا؟ وراني محتاجاكم الكل ديالي. بغيت نبيع هاد السرتله، هانتوما شفتوها، بغيت وهذا، ومحتاجة باش نكمل حاشاكم، بقات ليا الطواليط، فهمتوا؟ ايوا مهم، ولكن نتوما ما تتفهموش، واخا هاد الشهر كان مزوهر مع ديك البوهله ديال اختي، ايوا خدمت بيها يا خواتاتي، ما نكذبش عليكم، فرحت، ايوا خديت دابا طاري فوق من الطار ديالي، ماشي مشكل، نتوما غير تفرجوا فيا وصافي. المهم انا كنقول لكم، انا الذهب ديالي ما بغيتش نبيع، راني ما بغيتش نبيع، ولكن نتوما ما تتفهموش، ما كتفهموش، راني كنحط لكم فيديو في الاول وفي الاخر، ولكن هذاك هو حرام ديال خويا، خويا ولد امي وبويا، يا اختي خرج عليا كاع الضوا، صح حطهم ليا في اليوتيوب، مع تا هو تقهرت، كنعطيه غير الدراري كيقابلهم. ايوا المهم انا ما مسالياش، فهمتوني، ما مسالياش، ايوا صافي ونسيتو، كنعطيه شوية د البركة، الساعة داكشي ما بقاش قاد، وشافني وصلت يا اختي للفيلا وداكشي، وغادي نشري الرونج، ويقول لي هادشي ما خدامش معايا، صافي انا غادي نفرشكم. كتقولي له لا خويا عافاك ولد امي وبويا، نزيدو غير شوية، وانا غادي نسد هاد اليوتيوب كاع، ما غاديش نبقى نبان. ايوا صافي، وخرج يا خوتي بالدواسه ديالنا، لا حول ولا قوة الا بالله، الله ياخذ فيك الحق اخويا، الله ياخذ فيك الحق. المهم اش غادي نقول لكم، المهم انا من هادشي كامل، انا راه كتشوفوني دابا راه ما ساخياش نبيع الداب ديالي، وانتوما زعما بغيتوش تفهموني، وفهموني يا خواتاتي، الله يجازيكم بخير، ما تخليونيش نبيعو، ما تخليونيش عافاكم، صيفطوا ليا المحسنين، الله يجازيكم بخير. ايوا الله ينعل ما يحشم. اش غادي نقول لكم اخواتاتي، المهم كتهضر معكم ولاد الجلابه، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا المتتبعين ديالي؟ واخا ما كديروا لياش ال like، كديروا لهاد المساخيط الوالدين، هاد ربع الشلابيه، هاد المزلوطات هادو اللي ما بغاش يحشموا. ايوا اش غادي نقول لكم، ماشي مشكل، خليو القنوات الصغار، خليوها تموت، ما منتيقيناش كاع ما كتبان مع هادو. ايوا اش غادي نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اليوم جيت باش نهضر على هاد بوخناشي، هادي قالك خارجه لنا، قالك كتبين واحد الصندوقه. عندي جوج ديال الحوايج غادي نقولهم لكم، غادي ديرهم يعني مور هادشي، مور هذا الفيديو هذا اللي شفتو، لان دابا هاد اليوتيوب هذا عرفتي صافي خرجوا لها طايطاي، خرجوا السعايه، خرجوا لها نيشان، صافي ما بقى حتى واحد تيحشم، كاع اللي كان مدرق زعما وجهه ما كانش كيبين شوية، دابا صافي داروا الصينية وقالوا لك هاك بالك، صافي القضية حامضه، فهمتوا؟ المهم لان صافي عاقوا بهم الناس، ايوا قالوا اجي صافي نديروها طايطاي. يوم خرجت لينا كتبين لينا، قالت بغات تبيع الذهب ديالها ومحتاجة ومع داك الشيء، وبينات بان غادي دير لوليداتها شي حاجة. المهم هادشي كامل مزيان، ولكن انا اللي كنستغرب له، علاش اختي مبينة لنا هذاك الصندوقه وفيها الوريقات ديالك مهمين، وان هذاك الذهب بغيتي تبيعيه، زعما جوج قنوات كتدخلي فيهم زبالة الفلوس، ولا تقدري كاع دايرة حتى 3 4، شكون اللي شاف ما غاديش نعرفو، وانك كتحطي فيديو مورا فيديو بالاشهارات والمسائل، وخدمتي على اختك هاد بعدا غير هاد الشير هذا راه تبارك الله راه عرفتي شنو رابحه، ما نعاودلكش، راه كتعرفوا الادسنس دابا راه خدامين فيه، راه طالع غير معاهم هما. ويعني وكيتفرجوا فيهم الناس ديالهم اللي هما متيقين هاد اللعبة وعاجبهم هاد الشيء وفرحانين به. وش غادي نقول لكم، المهم هاد السيدة هادي اما المهم هي السعايه راه كاينه في الفيديو راه كاينه. وثاني حاجة غادي تخرج هي تقول لك ايوا شفروا لي داك الدب اللي انني كنت بينته لكم، وغادي تسبيها يمكن في خوها، اما خوها ولا غادي تسميها عاوتاني في لبنى السريعة وتقول لك عاوتاني تشفر ليا، وغادي تخرج حتى هي غادي تسخف لينا وغادي يدير واحد الفيلم، لان سال الفيلم ديال اختها لان عاقوا بها الناس وصافي، يعني سال داك الفيلم مشات دات اختها لان الناس هما اللي وركوا عليها وقالوا لها سيري دي اختك تخدم في قناتها، فهمتوا؟ دابا اما غادي دير واحد الفيلم اخوتي اخواتاتي باش انتم غادي تشوفوا ديال انها تشفر ليها عاوتاني الذهب وهذيك الصندوقه وفيها اوراق مهمة وشي تخربيقه بحال هاد المسائل، هادشي اللي بان ليا والله اعلم. المهم انتم غنشوفوا نتفرجوا، واما صافي يعني بغات تبين الفيلا ديالها اولا الدار اللي شاريه، كيقولوا الناس بان راه شاريه الدار ولا شاريه فيلا، والله يعاونها والله يزيدها، داكشي ما شغلناش فيه، يعني شراوه بالمعاطيه وشريتيه يعني بالمعيور لراجلك وعائلة راجلك ووليداتك واللي يعني بزاف المسائل. لان دابا تنشوفوا واحد التناقض، هما كيضربوا في الوليدات يعني ديال بوكريشه، تيقول قاصر ما خصهاش تبان وما خصهاش تبان وتدير وتصور وهادي وهي راه ما كيشوفوش الطرف اللي هما مخدمين. ودابا هاد خويميره حتى هي راه خدامه بوليداتها وكتصور لهم دايرة لهم قناة، وحتى واحد ما زعما ما كيضرب فيهم، وحتى واحد ما قال ليها اش كديري بهذوك الوليدات، راه خصهم يمشيو يقراو ومهم ما خصهمش كاع ديرهم في الموقع التواصل. الا جينا نهضروا في ال logique، يعني هما اللي كيقولوا خص الاطفال ما يكونوش وطاطا، لان هادشي سمعناه كثير داك السريويله. المهم اش غادي نقول لكم اخوتي اخواتاتي، نايضه واحد الضجة كبيرة بزاف في اليوتيوب، السعايه طاي خرجوا كاملين كيسعاو، كلهم خرجوا كيسخفوا، كلهم خرجوا كيتعايروا المعاطيه على حقك وطريقك وداك الشيء من التحت لتحت، وعرفتي داك الشيء ديال السفاه اللي تسمعوه في اليوتيوب في اللايفات ديالهم، مابقوش كيحشموا نهائيا، كلام الساقط داكشي ديال الكباري كتسمعوه، ويعني والناس كاين اللي تخلع تيقول لك واش بصح هادو اللي كنا كنتبعوا. اختي راه سنين واعمى مازال ما يعني كاين داكشي راه بصح اللي كنقول لك. وكاينين الناس اللي مازالين غاديين معاهم ومازال متيقنهم، كنشوفوا شي تعاليق تيكتبوهم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، واش هذاك عندكم العقل ولا المخ ولا شنو هذاك الشيء؟ وحده كتكتب ليها واش غادي تمشي تبيعي هذاك الذهب باش تعطيه لعمتك والصافا، كيفاش تعطيه لعمتها وهي اللي نوضات الريقاطه في هذا اليوتيوب؟ هاد خميره هادي راه هي اللي منوضه، هي راس الحربة، هي ديك بنو خراره حاشاكم، راه هما اللي دايرين هاد الشيء كامل، ودايرين واحد العصابة مكونينها وزيدهم هذاك السروالي، وتا هما يعني دايرين باش فهمتوا ينوضوا الفتنة وباش يخدموا ويدخلوا الادسنس كتير بزاف. وخاص الا شافوا شي قناة طالعه بزاف خاصهم يحطموها، بحال قناة اسماء بيوتي، بحال بوكريشه شافوه يعني صافي غادي تلونصا، يعني بزاف القنوات بحال هذيك اكرام بلانوفا حتى هي شفتوها شنو وقع بيناتهم. المهم خصهم يطيحوا القنوات الكبار باي طريقه ويطلعوا قنواتهم هما اللي بغاو، بحال طلعوا قناة ديال خميره، لان دابا هما مقيدينها وهما كيخدموا بها، تيقولوا شنو ديري، وكثير هذيك بنو اخرى راه هي اللي حاشاكم تتقيدها وتتقول لها شنو ديريها، كيفاش تبكيها، كيفاش شنو قوليها، المواضيع زيدي من هنا وديري من هنا وصافي. يعني اش غادي نقول لكم، مرونينها بالمعقول. مهم اليوم هي دارت كانها كتبيع الذهب، باغية تبيع الذهب. البارح كان السروالي مخرج لينا خوه بانه ما عندوش الكره، اليوم النواعيره تاهي خارجه قالت لك تاهي عندها مشكل كبير خصها ضروري تجمعوا ليها. المهم كلهم باغيين الفلوس وباغيين عرفتي طغاو في هاد اليوتيوب، طغاو. هذيك حسيت هي خارجه تتعاير مع نواعيره يعني نيت زرفاتها بالمعقول. واش غادي نقول لكم، واحد الروينه. كل نوبه غادي نخرج لكم موضوع. اليوم هضرت على هاد السيدة اللي خرجتنا بالذهب، اما غادي يكون هناك شفرة لهذاك الشيء، واما راه غادي تبين لكم الدار ولا فيلا ولا شوفوا شنو كاين واقع سميتو، واش كاين شي ذهب اخوتي. ها نتوما كتشوفوا داك الشويه غادي يدير ليها الدار ولا سميتو، راه مهم لا حول ولا قوة الا بالله اللي ما بغى يفهم.